شاكر جدا للدعوه الكريمه دي والله. شرف لي اكون موجود معاكم على صفحتكم النهارده ان شاء الله، مع متابعينا وزملائنا كلهم يعني. اتمنى يكون اللايف النهارده ان شاء الله حاجه مختلفه باذن الله، ويجاوب على بعض الاسئله كده بخصوص موضوع الدايركت ريستوريشنز في الانتيريور كومبوزيت كيسز. تحديدا ازاي اختار الماتيريال المناسبه او الاوباسيتي المناسبه ان انا اشتغل بيها في الانتيريور كيس عشان اطلع ريزلت كويسه بدون ما يحصل فيها مشاكل من ناحيه الكلر يعني. فان شاء الله تكون محاضره مسليه وتكون كويسه وتجاوب على استفسارات الناس كلها باذن الله يعني باذن الله. ان شاء الله يا دكتور، ان شاء الله. اتفضل يا دكتور حضرتك. طيب احنا نبدا على طول ان شاء الله، جاهزين؟ اتفضل يا دكتور. خلاص. طب الناس اللي متابعه معانا مثلا الصوت معاهم كويس، الدنيا ماشيه كويس، ولا في حد بيشتكي من اي حاجه؟ عشان الصوره مثلا كويسه ولا بتقطع، الصوت كويس ولا بيقطع يعني، لو اي حد بس يدينا اي هنت سريع كده. بالظبط، ممكن الساده الدكاتره متابعينا يعني ياكدوا على جوده الصوت والصوره قبل ما نبدا. طبعا انت اللي شايف الكومنتس، انت اللي هتبقى شايف الاسئله ومتابع الاسئله، عشان لو في حاجه جت تقول لي. خلاص. اوكي، بالظبط يا انا دكتور. بس انا هو كله انا اللي اتفضل. مم. هو كله بياكد على يعني الصوت كويس والصوره كويسه. طيب الحمد لله. طيب نبدا مع بعض اوكي ان يا شاء دكتور، الله. اتفضل. توكلنا على الله. المحاضره بتاعتنا ان شاء الله هي كلها بتدور على حته الكومبوزيت ماتيريال سيلكشن في الانتيريور ريستوراتيف كيسز. انا لما يجي لي حاله في الانتيرو كلاس 3 كلاس 4 كلاس 5، دايستما كلوجر، دايركت كومبوزيت فينير، ازاي ان انا اقدر اختار الماتيريال المناسبه للكيس المناسبه بحيث ان يطلع معايا الشيت كويس وما يحصلش مني مشاكل زي الجريش افكت او الوايت لاين، الجري لاين، لاين اوف ماركيشن، الحاجات دي كلها ازاي اقدر انا ما اقعش في المشكله دي. خلينا نقول ان احنا عندنا السنان ناتشرال، واحنا بنتعامل في انتيريور كيسز واقفين او بنلعب في حته الاستاتيك زون. فلو جينا نبص على الصوره اللي قدامنا ديت هنلاقي ان السنه الناتشرالي ما هياش سنجل كلر او ما هيش سنجل اوباسيتي، لا هي فيها الوان كتير وحتت شفافه وحتت معتمه وحاجات نص نص ومش عارف ايه وكده. فلما يحصل عندي ديفكت في سنه انتيريور وعاوز اعمل ريستوريشن، طلع عندنا مدرستين. في مدرسه بتقول ان والله المفترض ان انا لما اجي اعمل اي ريستوريشن لازم ارسبكت الناتشر، زي ما السنان ناتشرال اكتر من لاير واكتر من طبقه واكتر من اوباسيتي، انا المفترض اعمل كده برضو في الريستوريشن بتاعي، اطلعه باكتر من لاير واكتر من اوباسيتي واكتر من لون والى اخره. ودي مدرسه اللايرنج. في مدرسه ثانيه قالت لك لا والله احنا البيشنت بتاعنا مش هيبقى ماشي قاعد يبص على اسنانه بميكروسكوب او بلوب او ماشي بكاميرا مايكرو ويقعد يتابع اورات وكده. فمش عايز اقول للدكتور هي فين الحته الشفافه اللي هنا والحته المعتمه اللي هنا فين ومش عارف ايه والكلام ده. هو عاوز داخل بسنه مكسوره يطلع بسنه سليمه، او سنه فيها كيرز يطلع بسنه ما فيهاش كيرز، واللون كويس وقشطه وزي الفل. خلاص. طب هل المدرسه ديت كويسه في كل الحالات وهل المدرسه ديت كويسه في كل الحالات؟ خلينا نقول ان كل حاجه لها ميزه ولها عيب. خلاص. فاحنا النهارده دورنا بقى ان احنا نعرف مميزات دي ايه وامتى اعملها واسيب عيوبها، ومميزات دي ايه واعملها امتى واسيب عيوبها برضه، سواء اللايرنج او سواء المونو كالرنج او المونو شيدنج زي ما بيقولوا يعني. فخلينا نقول انا عشان ايه يا حبيبي؟ طيب ماشي اتفضل. اخد انا خلاص؟ طيب. لا طيب خد، لا مؤاخذة انا اسف على الانترابشن ده. عشان اقدر احدد الماتيريال المناسبه اللي انا هختارها في الكيس بتاعتي، المفترض اكون فاهم كام نقطه بقى كده بخصوص الكومبوزيت، وهي ديت محور المحاضره اصلا. احنا لما يكون عندنا اي مشكله في ناتشرال توث، خلاص عندي مثلا فراكشر مثلا كلاس 4 مثلا، او عندي كلاس 3 كيرز مثلا او كلاس 5 او وات ايفر يعني. السنه ناتشرال بتتكون من انامل ودنتين. اوكي، عندنا تو تيشوز في الفلينشر كراون بتاعنا، هو الانامل والدنتين. حلو جدا. الانامل ده كتيشو ليه اوبتيكال بروبرتيز، والدنتين ليه اوبتيكال بروبرتيز. بدون ما نخوض في تفاصيل معقده، خلينا نقول ان الانامل بتاعنا ده هو عباره عن ترانسليوسنت تيشو. خلاص. تيشو شفاف تمام، ملوش لون، ما هوش ملون، لكن مسؤول عن حاجه اسمها الفاليو. الفاليو ديت هي البرايتنس او الداركنس بتاعه الاوبجكت. يعني انا ماسك اوبجكت كده، الاوبجكت ده والله منور وحلو كده وتحسه شباب كده، ولا عاف عليه الزمن والجار زي ما بيقولوا. يعني مثلا انا رحت النهارده اشتريت
قميص جديد او تيشرت جديد، انا لسه فاتحه من الكيس بتاعه النهارده ومطلعه كده، فلونه كحلي، بس لما تطلعه هو لونه كحلي لاول لبسه هتحس ان الكحلي بتاعه ده لونه زاهي كده، كحلي زاهي كده، وتشوفه تقول ده قميص جديد او ده تيشرت جديد. هات التيشيرت او القميص دوت واغسله مثلا في الغساله 20 مره 30 مره، وانشره في الشمس وخليه يعني يقع في التراب ويتشال من التراب ويتحط في التراب والهيصه دي كلها، هل اللون الكحلي ده هيتغير؟ لا مش هيتغير، هو يفضل كحلي، لكن هيبهت، هيبقى ضل، هيبقى قديم كده، فانت تشوف تقول ده تيشيرت قديم او ده قميص قديم. فدي الفرق بين الهاي فاليو واللو فاليو بسمبل تيرمز خالص. فهو الانامل بتاعنا هو نسيج شفاف غير ملون، ومسؤول عن الفاليو اللي هو البرايتنس او الداركنس بتاعت السنه اللي انا شايفها قدامي. طيب الدنتين بقى على العكس، ده اوبيك تيشو. احنا الانامل قلنا ترانسليوسنت تيشو، الدنتين اوبيك تيشو. يعني ايه اوبيك تيشو؟ يعني مش بيبين اللي وراه، هو حاجه معتمه كده، لو حطيت وراها حاجه مش هتبان بنسبه كبيره، بس مش هنقدر نقول انها الاوباستي 100%. يعني نقدر نقول مثلا الاوباسيتي بتاعته في رينج 80 ل 85%، يعني هو شفاف بنسبه 15 ل 20% بس. الانامل لا، الانامل اكتر، الشفافيه بتاعته مثلا بتوصل ل 70 75%، يعني الاوباسيتي بتاعته درجه العتمه بتاعته لا تتعدى 30%. اوكي. وكل ما حصل فيه وير كل ما بقى مور ترانسليوسنت، يعني مع الوقت تلاقي الانامل بيشف اكتر والدنتين بيبان اكتر. فهم لما جم يصنعوا الكومبوزيت قال لك ايه؟ قال لك والله مش احنا عندنا انامل ودنتين اهو، خلاص احنا نصنع كومبوزيت نسميه انامل كومبوزيت ودنتين كومبوزيت بنفس المواصفات. يعني الانامل شفاف اعمل انا كومبوزيت انامل شفاف، الدنتين اوبيك اعمل انا كومبوزيت دنتين اوبيك. حلو الكلام. طيب جينا نشوف بقى، عندي انامل كومبوزيت شفاف ودنتين كومبوزيت شفاف، وعندي ديفكت وعاوز اعمل له ريستريشن، فانا عندي انامل ودنتين لوست في السنه الناتشرال، احط انا كومبوزيت مصنع انامل ودنتين عشان اعوض بيه التيشو المسد ده. فلقينا الاتي، ان انا عشان اطلع الشيد مظبوط والسنه سوري والحشوه اللي هحطها في السنه تطلع بنفس الاوبتيكال بروبرتيز بتاعه السنه الناتشرال بالظبط بدون اي مشكله في الشيد، بقى عندي شرطين مهمين جدا لازم يتوفروا في الحشوه دي، شرط بخصوص الانامل وشرط بخصوص الدنتين. الانامل كومبوزيت ما ينفعش باي حال من الاحوال الثيكنس بتاعه يزيد عن 0.5، ماكسيمم قوي 0.7 في الحالات اللي هي الفيري هاي فاليو، السنان اللي هي البيضه بزياده، خلاص، بس مش بليتشن شيد طبعا، يعني مش سنه اللي هي بليتشن شيد، سنه مثلا بي 1 ولا حاجه كهاي فاليو، خلاص. فاحنا بنتكلم ان الانامل بتاعنا لما اجي احطه ما ينفعش باي حال من الاحوال يزيد عن 0.5 0.7 ماكسيمم قوي. طب ايه اللي هيحصل لو الثيكنس زاد عن كده؟ يعني لو حطيت لير انامل مثلا الثيكنس بتاعها وصل مني غصب عني ل 1 ملم، ثيكنس 1 مللي، الحشوه ساعتها على طول تقلب، يا اما تبقى جريش يا اما تبقى بلوش، تلاقي الحشوه بقت قلب على رمادي كده او مزرقه، على حسب بقى وانت بتحط الانامل حطيت انامل هاي فاليو ولا انامل لو فاليو. لو هو هاي فاليو تلاقي الحشوه زرقت، لو هو لو فاليو تلاقي الحشوه بقت جريش شويه. فبقت عندي قاعده مهمه، الانامل لازم اتحكم في الثيكنس بتاعه ما يزيدش عن 0.5، خلاص، يعني 0.7 ده ماكسيمم قوي، بس خلينا نقول ان هو الاوبتيمم بتاعنا 0.5، يقل ما يزيدش. طب الدنتين لازم دايما يكون متغطي بحاجه، يعني ما ينفعش دنتين في الكافيتي بس، ما يجيليش مثلا حاله كلاس 5 اعملها دنتين بس، ما ينفعش كلاس 3 اعمله دنتين بس، ما ينفعش كلاس 4 اعمله دنتين بس. اشمعنى؟ الدنتين احنا اتفقنا ان هو اوبيك ماتيريال، سواء كان الكومبوزيت او الناتشرال دنتين، هما الاثنين اوبيك، فبالتالي لو انا عملت الحشوه بتاعتي من اوبيك ماتيريال بس ما غطيتهاش بترانسليوسنت ماتيريال من بره، تبان الحشوه معايا باتشي. يعني ايه باتشي؟ كتير قوي حد يجي يسال يقول يا دكتور انا عملت الحشوه دي وبعت صوره كده حاله مثلا وات ايفر كلاس 3 مثلا، يقول لي بعد ما خلصت يا دكتور انا لاقي انا شايف الحشوه، شايف حدود الحشوه فين، او كلاس 5، يعني انا اللون زي لون السنه بس انا قادر احدد حدود او البريفري بتاعت الحشوه بتاعتي، قادر افرق بينها وبين التوث ستراكشر. فده ليه؟ هو حط اوبيك ماتيريال اونلي، ما اتغطتش بترانسليوسنت ماتيريال، فبالتالي انا بقى عندي بقعه معتمه او بقعه اوبيك حواليها ناتشرال انامل شفاف، فبالتالي انا قادر اميز بين الاثنين. في عندنا حاجه في الاوبتيكال بروبرتيز بتاعت الاوبزرفيشن بتاعت الكالرز او كده، ان انا عندي حاجه اسمها سيرفيس كالر وسب سيرفيس كالر. بمعنى ايه؟ انا دلوقتي قاعد قدام الكاميرا مباشره، فانت شايفني واضح، مفيش اي حائل بيني وبينك،
فانا اللون بتاعي مثلا لون بشرتي، لون شعري، لون تيشرت انا لابسه، انت شايفه مباشر فاسمه سيرفيس كلر، انت شايفه اللايت وقع عليا وانعكس على الكاميرا مباشر فانت شايف لوني، فده اسمه السيرفيس كلر. طب ايه السب سيرفيس كلر ده؟ لو انا دلوقتي مثلا مش قدامي، لو جبت انا لوح ازاز خلاص كده وحطيته بيني وبين الكاميرا، واللوح الازاز ده مش شفاف، اللوح الازاز دوت مخربش شويه، خلاص ازاز مصنفر زي ما بيقولوا، فانا لو حطيت اللوح الازاز ده انت هتبقى شايف لوني بس ما هوش كلير، انت شايفني او شايف اللون بتاعي جالك من ورا حاجه كده، بيعدي من حاجه عشان يظهر لك، فده بنسميه السب سيرفيس كلر. احنا ناتشرالي بنشوف اللون بتاع الدنتين بتاع التوث ستراكشر سب سيرفيس، انا عندي دنتين مغطى بانامل، فلما يحصل لايت ريفليكشن هو بيعدي في الانامل الاول يخبط في الدنتين ويرجع لك تاني، فده كده اسمها ظاهره السب سيرفيس كلر. انما لما اجي بقى انا احط في الكافيتي بتاعي دنتين بس كده اهو، اللي هو اوبيك ماتيريال كده اهو، فيجي اللايت تقع على التوث ستراكشر والريستوريشن، هيجي على التوث ستراكشر يعدي من الانامل وينعكس، انما هيجي على الريستوريشن بتاعك يجي وينعكس على طول، فانت تشوف الفرق بين الايه، بين الريستوريشن وبين التوث ستراكشر. فهي دي المشكله، مشكله الدنتين ما ينفعش يكون اكسبوز، لازم يكون متغطي بحاجه. تاني حاجه الانامل ما ينفعش الثيكنس بتاعه يزيد عن نص مللي، فهو الموضوع صعب محتاج تريننج كتير وله ليميتيشنز في بعض الحالات. فقال خلاص والله احنا عاوزين نهرب من القصتين دول، طب نعمل ايه؟ الانامل لو زاد في الثيكنس بتقلب الحشوه جريش او بلوش، الدنتين لو طلع بره بتبقى الحشوه باتشي او ممكن يظهر وايت لاين بين التوث ستراكشر وبين الريستريشن. طب ايه الحل؟ قال لك والله ممكن نعمل كومبوزيت جديد او فكره جديده نسميها البادي شيد او اليونيفرسال شيد. فكره البادي كومبوزيت دي ايه هي؟ ان انا عملت حته كومبوزيت كده لا هي شفافه قوي زي الانامل ولا هي معتمه قوي زي الدنتين، هي حاجه في النص، يعني الاوباسيتي بتاعتها 50 50 كده، لا هي دنتين فهي اوبيك ولا هي ترانسلوسنت قوي زي الانامل فهي ايه شفافه، لا هي حاجه وسط. فبالتالي البادي ده اهو لو اتحط لوحده فهي اللايت يقع عليه ويرجع تاني مش هيبقى اوبيك، يعني مش هتبقى الحشوه باتشي، مش هتقدر تحدد حدود الحشوه فين. ونفس الفكره لو الثيكنس بتاعه زاد عن 0.5 مش هتبقى الحشوه جريش ولا بلوش، within يعني ايه سام رولز كده، في بعض الحالات مش هتنفع، بس جنرالي لو الثيكنس بتاعه زاد عن نص مللي بقى 1 مللي 2 مللي 3 مللي 100 مللي الحشوه مش هتبقى جريش ولا بلوش، برضو بشرط هقوله كمان شويه كده. فبقت اللعبه الوقت ان انا عندي انامل شفاف دنتين معتم بادي نص نص، فامتى بقى العب انا بالاوباسيتيز دي؟ امتى دي تنفع وامتى دي ما تنفعش، ودي حلوه امتى ودي وحشه امتى، واقدر اعمل ميكس بين الثلاثه او الاثنين امتى عشان اطلع حشوه شكلها كويس بدون ما يكون في اي ديس ماتشنج بينها وبين التوث ستراكشر. الثلاثه كاتيجوري اللي في الاول دولت الانامل والدنتين والبادي شيدز سموهم الكالرين كومبوزيتس، الكومبوزيت اللي انا بلون بيه الريستوريشن بتاعي بطلع منه الشيد. انما الاثنين اللي تحت بنسموهم الافكت، في حاجه اسمها الاوبيكرز وحاجه اسمها ترانسبيرنت شيدز. الاوبيكرز ديت عباره عن كومبوزيتس الاوباسيتي بتاعتها 100%، يعني لو اتحطت على حاجه مش هتشوف اللي وراها ايا كان الثيكنس بتاعها. ومثال كده مثلا الاوبيك وايت كومبوزيت، في كومبوزيت بيكون اوبيك وايت كده فلوبل كده، لو عندك ديسكلريشن مثلا فقبل ما تحط الريستوريشن بتاعك انت بتحط لاير من الفلوبل اوبيك وايت كومبوزيت ده عشان تداري الديسكلريشن، وبعد ما تحط الريستوريشن بتاعك يطلع اللون بتاعه طبيعي. مثلا بيشنت كان عامل بي اف ام كراون في الانتيريور تيث مثلا، واخد تروما ولا حاجه حصل فراكشر للبورسلين، فالميتال بقى اكسبوز، وهو عاوز يعمل ريبير للكراون دوت دايركتلي انتر اورال من غير ما يفك ومن غير ما يغيره، ما فيش امكانيات تسمح دلوقتي. طيب انا دلوقتي لو جيت عملت بقى الادهيجن بروتوكول بتاعي الى اخره، وبعد كده جيت احط الكومبوزيت ماتيريال بتاعتي سواء بادي او انامل او دنتين، لو حطيتهم دايركتلي كده ووراهم ميتال الحشوه بتاعتي ده الترميمه ده اهي البيلد اب اللي انا هعمله ده هيطلع في الاخر الشيب بتاعه مش مظبوط. ليه؟ عشان حطيت كومبوزيت على خلفيه سوداء، الميتال ده لونه اسود، فانا حطيته على خلفيه سوداء بشكل مباشر. الدنتين هتقولي طب ما ممكن ادريه بالدنتين، ما الدنتين معتم. الدنتين معتم اوبيك فعلا، بس خد بالك نسبه الاوباسيتي قد ايه؟ لا تتجاوز ال 85%، يعني ستيل في 15% شفافيه، دي تفرق معايا في الشيد، تفرق جدا، نخلي الشيب بتاعك يبوظ في الاخر ما يطلعش مظبوط. فبالتالي انا قبل ما اعمل الريبير دوت بالكومبوزيت العادي بتاعي ده انا هعمل بيه كالرنج، هجيب الاوبيك وايت كومبوزيت ده واقوم حاطط نقطه او لاير كده اهو صغيره خالص على حته الميتال ديت وعاملاها كيورين، فانا ابقى داريتها، حولت اللون الاسود للون الابيض، وبعد كده احط الكومبوزيت بتاعي انامل دنتين بادي وات ايفر ايا كان، يبقى الكومبوزيت ماتيريال بتتحط على باك جراوند بيضه مش سوداء، فلونها ما يتغيرش، يطلع لونها مظبوط.
فدي فكره الاوبيكرز. بيندرج تحتها يعني برضو ممكن نقدر نقول قريب منها في نفس الفكره موضوع الستينز. لو انا مثلا عاوز اعمل وايت ستينز، براون ستينز، مش عارف ايه شغل الحبشتكنات دوت، بتندرج برضو تحت حته الاوبيكرز دي، او بيسموها الاوباسيفايرز. الاخر حاجه ترانسبيرنت شيدز. ودي الكومبوزيت بقى شفافه جدا بنسبه تقريبا ممكن نوصل 100% شفافيه زي الازاز بالظبط. ودي تستخدمها ليميتد للحته بتاعت الانسايزر ايدج كده او الانسايزر ثيرد، لان هنا شويه بيبقى فيه شويه شفافيه عند بعض الناس كده، فممكن نلجا للكومبوزيت الشفافه دي عشان نطلع بيها الافكت بتاع ترانسلوسنت انسايزر ايدج. تمام كده احنا في يعني اظن يعني احنا بعد السلايد دي فهمنا دلوقتي الكومبوزيت تقسيمته عامله ازاي. ايه يعني ايه بادي، يعني ايه انامل، يعني ايه دنتين، وده خصائصه ايه وده خصائصه ايه، ده خصائصه ايه، ولما استخدم ده تطلع عامله ازاي، ولما استخدم ده تطلع عامله ازاي، ولما استخدم ده تطلع عامله ازاي. طيب ترجمه ده على الكيسز ايه؟ تمام، يعني انا دلوقتي قدامي كيس كلاس 3 كلاس 4 كلاس 5، اختار ايه بالظبط؟ تعال نشوف كده. خلينا نتكلم الاول في موضوع الحشوات او الديفكتس اللي تقدر تخلصها بوان اوباسيتي من اللي احنا قلناهم. دلوقتي عندك 3 اوباسيتيز: انامل، دنتين، بادي. ونركز ان انا بقول اوباسيتي مش شيد. اشمعنى؟ كل اوباسيتي من دول ممكن يكون فيها شيد. يعني الدنتين مثلا في منه دي 1 ودي 2 ودي 3 ودي 4 وات ايفر. خلاص، يعني هو الدنتين ده كومبوزيت معتم، الوانه ايه؟ الوان كتير. البادي ده كومبوزيت شبه شفاف او شبه معتم، الوانه ايه؟ كتير. الانامل ده كومبوزيت شفاف، الوانه ايه؟ في الوان. فالمصطلح الاصح ان انا لما اقول مثلا الحاله ده هي هعملها بحاجه واحده، الحاله الواحده دي المقصود بها الاوباسيتي الواحده مش الشيد الواحد. لان انا مثلا الحاله ديت انا هعملها مونو شيد A2. طب ال A2 اللي حضرتك حطيته ده كان انامل ولا دنتين ولا بادي؟ فاذا الاصح ان انا اقول الحاله دي هعملها مونو شيد، سوري هعملها مونو اوباسيتي، انا اسف. الحاله دي هعملها مونو اوباسيتي، هستخدم اوباسيتي واحده اللي هي انامل او دنتين او بادي، وبعد كده نبقى نتناقش في موضوع اللون. لان مثلا انا اسناني A2 اسناني A3 اسناني وده A1 هنختلف مع بعض، فاللون هيختلف، انما الاوباسيتي هي دي الفكره. طب ايه الحالات اللي اقدر اخلصها بوان اوباسيتي اونلي، وايه هي الاوباسيتي اللي هتنفع كمان؟ الحالات اللي قدامنا دي حالات كلاس 3 الصغيره. خلاص، يعني ايه صغيره؟ يعني مش فاتحه ثرو اند ثرو باكو بالاتالي او ليبيو بالاتالي بشكل كبير، حاجه كده في الجنب كده. ممكن تبقى واسعه بالاتال، تبقى واسعه ليبيا، لكن هي مش فاتحه ثرو اند ثرو بشكل كبير. الحاله الثانيه حالات كلاس 5 كلها بلا استثناء، حالات الدايستما كلوجر اللي لا تتعدى ال 2 مللي. انا بتكلم في الحاله صح، لان في ناس بتعمل اكتر من كده، اتس اوكي يعني مش هنعيب على حد طبعا، لكن انا بتكلم في الحاله الاصح يعني الدايستما اللي اقل من 2 مللي. والدايركت كومبوزيت فينير اللي انا بعملها فيسنج اونلي، يعني بحطها قدام بس، مش بطول بقى الانسايزر ايدج وبعرض السنان ومش عارف ايه وكلام من ده. لا، انا جاست بعمل فيسنج عشان البيشنت مثلا سنانه شكلها جميل جدا لكن لونه مش عاجبه خالص، لونها وحش. خلاص، الفورم بتاعها ممتاز بس الكلر مش حلو. فانا ساعتها انا مش محتاج ان انا اقعد اقصر في السنان وافتح كونتاكتس واقعد ابرد جامد ومش عارف ايه وبتاع. لا، جاست انا عاوز اعمل موديفيكيشن في الشيد، فانا ممكن احط الكومبوزيت از لاير من بره كده. وات ايفر بقى التكنيك عامل ازاي دي لها شرح طويل، لكن الفكره كلها ان انا لما اعمل فيسنج من بره بس انا مش محتاج غير اوباسيتي واحده، مش محتاج احط انامل ودنتين وبتاع، مش محتاج كل ده. طيب الاربعه سيتويشنز دولت، ايه الماتيريال اللي هختارها بقى في دولت؟ قولا واحدا هو البادي شيد اللي هو الكومبوزيت الشبه شفاف. يعني هختار هنا بادي في الفينير ده اهي اللي هي الفيسنج بس، ده اسمه الصغيره ديت هختار فيها بادي. كلاس 5 ده اهو هختار فيه بادي برضه. كلاس 3 الصغير ده هختار فيه بادي. الشيد بتاع البادي ايه بقى؟ يعني A1 A2 A3 A4 B1 B2 وات ايفر، دي هترجع بقى للشيت سelection على حسب البيشنت اللي قدامك السنان لونها ايه، عشان نطلع بره النقطه دي. بس انا بتكلم ان الاوباسيتي اللي هتنفعك هنا one opacity only is enough، والحاله هتطلع ممتازه جدا وبيرفكت خالص بدون اي ايفورت. خلاص كده. طيب لا، في حالات تانية بقى هحتاج اعمل ميكس، هحتاج احط تو اوباسيتيز، لو حطيت اوباسيتي واحده مش هتنفع، هتبوظ. فالميكس اللي هيتعمل ده اما انه يكون انامل ودنتين، يعني زي ما احنا شايفين كده الصوره، في عندنا لاير لونها ريد، لاير جرين، وبعد كده فاينل لاير ريد. دي ممكن تبقى ترجمتها ايه؟ انامل دنتين انامل، او بادي دنتين بادي. نركز مع بعض. انا دلوقتي عندي ديفكت مش هينفع اعمل 1 اوباسيتي، وهقول ايه هو حالا اهو، بس الديفكت ده مش هينفع ب 1 اوباسيتي، لازم احط له 2 على الاقل. طب الاثنين اللي يتحطوا دولت يبقوا ايه؟ يا اما انامل من جوه قدامه دنتين وبعد كده انامل من بره تاني،
او بادي من جوه دنتين، بعد كده بادي من بره تاني. يعني ايه الترجمه؟ تو لايرز شفافين من بره ومن جوه، والكور من جوه اوبيك. خلاص كده اللاير الشفافه يا اما انامل يا اما بادي. خد بالك لو هتلجأ لانامل دنتين انامل، فلازم تاخد بالك ان في قواعد صارمه لازم تمشي عليها، ان اللاير بتاعت الانامل اللي جوه واللاير بتاعت الانامل اللي بره ما تزيدش عن نص مللي، والدنتين اللي جوه ده اهو ما يخرجش منك على المارجن بتاع الكافيتي، لانه لو خرج بره هيعمل لك وايت لاين. ليه؟ لان بقى عندك حته اوبيك نتيجه الاكسبوز دنتين على السيرفيس ده، حته اوبيك فوقيها دنتين شفاف، سوري فوقيها انامل شفاف انت حاطه، وبقيه السنه الساوند بتاعتك الانامل الساوند تحت شفاف، فشفاف معتم شفاف يطلع وايت لاين. خلاص. فلو هتلجأ لتكنيك الانامل دنتين انامل يبقى لازم تنتبه جدا ان الثيكنس بتاع الانامل بتاعك ما يزيدش عن نص مللي، لا بكتل ولا بلتل، والدنتين ما يخرجش عن مارجن. طب لو عايز اسهل على نفسي شويه اغير الانامل اخليه بادي، اعمل بادي من جوه ولو زاد شويه عن نص مللي مش هيحصل حاجه، واحط دنتين وبعدين احط بادي من جوه ولو زاد عن نص مللي مش هيحصل حاجه، مش هتقلب جريش، بس لازم يكون في دنتين. يعني انامل دنتين انامل يا بادي دنتين بادي، العامل المشترك هنا مين؟ هو الدنتين. طيب في جروب ستايل ايطاليانو عملوا اختراع كده، قال لك الانتيرو ميزورا، ده شكلها قدامنا اهو، فيها تو تبس. نعم يا حبيبي. طيب ها ماشي خليك مع ماما. I am sorry for interruption تاني، انا بس كل شويه بيطمن علينا موجود يعني. طيب نرجع تاني. عملوا الانسترومنت دي اسمها انتيريو ميزورا، هي ليها تو اند زي ما انتم شايفين، في تب كده فيها بوتن صغنن كده، والتب التاني عباره عن كون وطالع منه ميتال بن كده. ايه فكره التول دي؟ هم سموها ميزورا، عارفين المازوره بتاعت الترزي؟ هي كده اسمها ميزورا. خلينا في التب اللي فوق اللي هي الكون اللي طالع منه بن ده. الفكره كلها ان الكون ده تيبرد كده واخره فلات اند وطالع منه بن. البن ديت المسافه بينها بين الكونستريكشن بتاع الكون والبن، الحته دي كده السايد بتاع البن والكونستريكشن متعايره انها تبقى نص مللي. بص كده هي هنا في الحته دي متعايره ان هي تكون نص مللي، بحيث انك تحط الميتال بن ده على الساوند توث ستراكشر وتخلي الكونستريكشن عند الكافيتي مارجن، فتبدا تتحرك بيه ميزيو ديستال. بعد ما تحط الدنتين لاير بتحط البلت اللاير انامل او بادي، وبعد كده فوقها الدنتين تملى بيه الكافيتي كله وتسيبه ان كيورد، وبعد كده تحط الميزوره ديت تخلي الميتال بن ساند على الساوند توث ستراكشر والكونستريكشن عند الايه الكافيتي مارجن، تبدا تتحرك ميزيو ديستال. فبتبدا تعمل ايه في الحركه دي؟ بتشيل الاكسس بتاع الدنتين وتسيب فراغ نص مللي بالظبط على قد الفاينل لاير بتاعت الانامل. هي دي فكره الانتيريور ميزورا، معموله عشان حته الانامل والدنتين والمعايره دي. طب هي سهله في الاستخدام ولا صعبه؟ بصراحه محتاجه تريننج عشان اكون صريح يعني. الموضوع هي بتسهل شويه بس برضه محتاجه تريننج. عشان نخرج من القصه دي ونريح دماغنا خالص بنلجا لتكنيك البادي دنتين بادي، وانا مش مرتبط خالص بحته الثيكنس، اهم حاجه الدنتين ما يخرجش مني بره وخلاص. تمام. طيب انا ممكن اعمل ميكس بين الثلاثه او بس دي بقى انامل ودنتين وبادي، يا ميكس كله مع بعض. اللي هو ازاي؟ اعمل البلاتال لاير انامل او بادي، وبعد كده احط قدامها دنتين كور اللي هو اللاير الزرقاء دي، وبعد كده لما اغطي الدنتين كور ده ببادي لحد الكافيتي مارجن خالص، اغطي كل ده بواجي على الانسازر ثيرد ازود حته لاير من انامل كمان كده. طب ايه الفرق بين ده وبين اللي فات؟ هنا انا استفدت من ميزه ان الدنتين مش هيبقى قريب من المارجن وانا مغطي كله ببادي، فمش خايف من الجريش افكت. وحته الانامل الزياده اللي انا زودتها في الانسازر ثيرد ديت عشان تديني مور ترانسليوسنسي في الحته الانسازر ديت، لان اوريدي السنه الناتشرال الانامل الناتشرال في الانسازر ثيرد بيكون كبير قوي في الثيكنس. فانا عملت الحركه دي هنا كموديفيكيشن من التكنيك اللي فات عشان تديني مور يعني ايه ناتشرال ابييرنس. هي بتبقى حلوه بس يعني برضو لو عملناها بتو بس اللي هو الانامل اللي هو سوري البادي دنتين بادي او انامل دنتين انامل الدنيا خلصت. انا بصراحه في العياده بشتغل يا اما بادي دنتين بادي، يا اما لو عاوز اديها لمسه حلوه كده او عامل التكنيك اللي هو بتاع 3 ابروتش ده اللي هو بادي دنتين بادي انامل. تمام. طب ايه الحالات اللي احتاج فيها بقى المالتيبل اوباسيتي ديت اخلط كده؟ حالات كلاس 3 الواسعه مفتوحه ثرو اند ثرو زي اللي قدامنا دي، او حالات كلاس 4 كلها بلا استثناء، او حالات الدايستم اللي اكتر من 2 مللي، او حالات الفينيرز اللي هغير فيها الشيب والشيد. يعني انا مثلا لسبب ما زي ما الحل اللي قدامنا ديت مقصرين انساز الايدج شويه وفاتحين فرونترز عشان كان في كيرز ومش عارف ايه وبتاع، وهنرجع نبني كل ده بفينير تاني. فانا هنا ما ينفعش اشتغل بمونو اوباسيتي، او مش ده الاصح. الاصح ان انا اميكس، اعمل انامل دنتين انامل او بادي دنتين بادي، او ميكس بين الثلاثه. لو احنا شفنا المالتيبل اوباسيتيز هتلاقي دايما العامل المشترك هو الدنتين، يعني انامل دنتين انامل.
او بادي دنتين بادي، او انامل دنتين بادي انامل. الدنتين هو العامل المشترك فيهم كلهم. اشمعنى بقى انا هنا لازم احط دنتين؟ يعني ليه بلجأ هنا للدنتين، مش بكتفي باوباسيتي واحده واخلص نفسي؟ هنا يا دكاتره عاوزين نبص ان الكافيتيز اللي قدامنا دي كلها، تخيل كده شكل الريستوريشن في الاخر بعد ما تعمله خلاص. الباك جراوند بتاعت الريستوريشن ايه دلوقتي؟ انت معايا يا دكتور كارلوس ولا نمت؟ دكتور كارلوس تقريبا مش عارف هو معايا ولا لا، بس ما علينا. الباك جراوند دلوقتي بتاعت مع حضرتك يا الريستوريشن اللي دكتور. قدامنا ده هي سوري، هي الاورال كافيتي. تمام. فلما يكون الباك جراوند هي الاورال كافيتي، الاورال كافيتي ده دارك ولا برايت؟ هو دارك مش برايت. تمام. يعني انا الاورال كافيتي بتاعي او بتاع اي حد في الدنيا ما هوش معلق فيه لمبه يعني. تمام. فهو مش منور، هو بيبقى دارك. طيب ايه المشكله لما يبقى هو دارك؟ لو انا عملت الريستريشن بتاعي كله بادي شيد اونلي، فالبادي ده شفاف ولا اوبيك ولا ايه ظروفه؟ هو نص نص يعني، لا هو اوبيك قوي ولا هو ترانسبيرنت قوي او ترانسلوسنت قوي. فبالتالي لما اعمل الحاله بتاعت كلاس 4 او اعملها كلها بادي بس، هو شفاف بنسبه 50%، فهيشف الداركنس بتاعت الاورال كافيتي بنسبه 50%، فالحشوه هتطلع جريش. انتوا فهمتوا المعادله؟ فبالتالي انا هنا في حاله زي كده بحتاج ان انا احط الدنتين معايا عشان يبقى هو اكت از ا بلوكر، يمنع لي الترانسميشن بتاع الداركنس بتاعت الاورال كافيتي ثرو ريستوريشن، فالحشوه ما تبقاش جريش. خلاص. فبالتالي الحالات اللي قدامنا ديت الدنتين هنا عامل مشترك. ما ينفعش اعمل حاله من الكيسز اللي انتوا شايفينهم دي كلهم كده بدون دنتين. بادي اونلي باظت من ناحيه ايه؟ من ناحيه ان هي هتشف فتبقى جريش. طب انامل بس ما ينفعش برضه. احنا قلنا الانامل بتاعنا ما ينفعش يبقى موجود في الكافيتي بتاعه اكتر من نص مللي، فما ينفعش ارجع الكافيتي كامل واعمله كله انامل، هيبوظ طبعا. طب انامل وبادي ما شفاف على شفاف، استفدت انا ايه؟ هتطلع برضه ايه؟ جريش في الاخر. تمام. فبالتالي دلوقتي انا فهمت امتى احط بادي بس وامتى هحتاج ان انا احط دنتين مع البادي ده، او استغنى عن البادي وابقى انامل ودنتين، او اعمل ميكس بين الثلاثه، على حسب انت عاوز تشتغل بابروتش سهل ولا صعب، ولا انت عاوز تعمل ايه بالظبط. تمام. كده احنا اتكلمنا في حته الماتيريال سelection، فاضل بس ان احنا ندي هنت سريع كده على اسماء البراندات اللي ممكن نبدا نختار منها القصه دي. مثلا لو هنتكلم في براندات بيتاح عندها كسيستم كومبوزيت في 3 اوباسيتي، فمثلا توكياما عندهم ستليت الفا او ستلايت على حسب ما بتقرا يعني. في بادي وفي دنتين وفي انامل. سيستم رخيص، الشيدز بتاعته ليميتد شويه يعني، مش كتير بس بتغطي معاك وايد رينج. هي بس كلينيكال تريك بخصوص الالفا ان هو الشيدز بتاعته غامقه سنه، يعني لو بيشنت A2 بتختار له A1 من الكومبوزيت ده، لو البيشنت A3 بتحط له A2. هو بس الشيدز بتاعته دارك سنه، فبالتالي انت بتختار الشيد الافتح. عندنا مثلا بالفيك LX5 من الحاجات الكويسه جدا، انامل ودنتين وبادي برضو. ستلايت سيجما انامل ودنتين وبادي. تمام. عندنا مثلا حاجه زي الزيفل بتاع شركه دينتال تاون، برضو انامل ودنتين وبادي، بس الدنتين عندهم عباره عن فلوبل بس مش منه باكابل. وعندهم حاجه اسمها اللو فلو برضو من الحاجات المميزه جدا، هو بادي شيد بس، اللو فلو ده بادي شيد اونلي بس من الحاجات المميزه بصراحه. الباكابل كومبوزيت اللي عندهم بادي وانامل مفيش دنتين زي ما قلنا. الفلوبل العادي في منه دنتين وفي منه تقريبا هو دنتين وينامل، في دنتين وينامل بس ما فيش منه بادي. البادي عندهم لو فلو على ما اظن يعني. عندنا مثلا شركه جي سي عندها كومبوزيت اسمه جي انيال، في منه انتيريور وبوستيريور برضو عباره عن 3 اوباسيتي انامل ودنتين وبادي. كولتين بريليانت ايفر جلو بتاع شركه كولتين، برضو انامل ودنتين وبادي. 3 ام زي 350 اتش تي انامل ودنتين وبادي برضو. كاريزما دايموند بتاع شركه كرولزر من الحاجات الكويسه برضو، انامل ودنتين وبادي. خلاص. انا شخصيا في العياده شغال بحاجه توكياما وحاجه زيفل. البراندات اللي فيها تو اوباسيتيز اونلي عندنا مثلا بالفيك استيريا عباره عن انامل ودنتين. هو الدنتين بتاعه على فكره فيه ميزه ان هو لو طلع منك بره ما بيديش وايت لاين يعني، مش ما بيبقاش اوبيك. هو تحسه دنتين على بعض يعني، قالب على بعض كده، او بعض قالب على دنتين، ما تعرفش هو قصته ايه. فهو بصراحه من الحاجات الحلوه جدا يعني. هو اي نعم غالي بس بصراحه يستاهل.
اينا شركه دنتال تاون برضو، اينا هاري عندهم دنتين وانامل برضو. جي سي اسينشيا بتاع شركه جي سي، ده غير انيال. ده جي سي اسينشيا عباره عن انامل ودنتين اونلي، 3 سرنجات دنتين واثنين انامل، واحده يونيفرسال للكافيتيز الصغيره او البوستيريور، وسرنجه فلاب اللي هو الوايت اوبيك عشان لو عاوز تداري ديسكلريشن. شركه فوكو عندها سيستم اسمه امارس، ده انتيريور انامل ودنتين برضو. عندنا شركه كير فيها سيستم اسمه كير هارمونايز، ده من الحاجات الكويسه برضو، انامل ودنتين برضو. عندنا الاومني كروما، سيستم الاومني كروما الريسنت بتاع شركه توكوياما، عباره عن 2 سيرنج بس ما فيش فيهم اي شيدز خالص. واحده اسمها اومني كروما ودي بتشتغل زي البادي بالظبط، واحده اسمها اومني بلوكر بتشتغل زي الدنتين. تمام، ما فيش شيدز، هو بياخد لون السنه اللي بتحط فيها. طب هل الموضوع ده فعلا صحيح ولا الموضوع افتكاسه واوفر ريتد؟ لا بصراحه يعني الاومني كروما فعلا بياخد لون السنه فعلا. الشيب بتاعه ستيبل معايا بصراحه، لقيته ستيبل خالص. بس هي الفكره السلكشن، هتحطه في الكيس اللي محتاجه يعني، او الكيس اللي مش هيخلف معاك فيها. يعني مثلا سرنجه الاومني كروما احطها امتى؟ هي بادي، فايه الحالات اللي ينفع اشتغل فيها بادي اونلي؟ حالات كلاس 3 الصغيره، حالات كلاس 5 الدسمه الصغيره خالص اللي اقل من 2 مللي. ما ينفعش طبعا في الفينير يعني، لان الفينير بيشنت داخل يغير لون سنانه، فما تحطوش اومني كروما هيطلع بنفس لون سنته، فما عملتش انت حاجه. طب البلوكر بيأكت از دنتين، يعني هو بيمنع الترانسميشن بتاع الداركنس بتاعت الاورال كافيتي. بس هو بس البلوكر ده فيه تريكايه كده، ان الثيكنس بتاعه لازم يكون صغير جدا. يعني انت مثلا هتعمل حاجه كلاس 4، تعمل البلاتال شيل او البلاتال وول مثلا من الاومني كروما، وبعد كده تحط عليها الاومني بلوكر، وبعد كده تحط الاومني كروما. بس الاومني بلوكر ده وانت بتحطه الثيكنس بتاعه خليه اقل من 1 مللي، يعني 1 مللي ماكسيمم قوي. وبرده يعني هو ساعات لما البلوكر بيزيد شويه في الثيكنس الحشوه بتطلع بيضه، تمام، لونها ما بيظبطش بسبب البلوكر ده. فانت لو مش عاوز تقع في الريسك، الموضوع فعلا محتاج تريننج. لو مش عاوز تقع في الريسك، ممكن يعني تشغل نفسك بالاومني كروما الاول في الحالات مثلا البوستيريور كلها والانتيريور كلاس 3 وكلاس 5 والداستما الصغيره. صدقني مش هتحتاج تختار شيد وهيظبط معاك جدا لحد ما قدرت تظبط على موضوع البلوكر ده وتقدر تستخدمه. طب لو البلوكر غالي عليك، ممكن تلجأ لاي دنتين من اي شركه رخيصه، مش الموضوع مش فيه مشكله خالص يعني. بس ساعتها الدنتين لما تيجي تشتغل بيه لازم تختار الشيد بتاعه، لان البلوكر ملوش شيد، بياخد شيد السنه بس لازم تظبط الثيكنس بتاعه. انما الدنتين من الشركات الثانيه مفيش دنتين بياخد الشيد بتاع السنه، انت محتاج الاول تختار الشيد بتاعك. بالنسبه للاومني كروما كده كده هو ياخد لون اي حاجه يتحط فيها، ف اتس اوكي يعني، ما تقلقش من ناحيته. بس ما تحطوش في حاله كلاس 4 هيبقى جريش، ما تحطوش في حاله كلاس 3 واسعه هيبقى جريش برضه، ما تحطوش في حاله دايستما واسعه قوي هيبقى جريش مع الوقت. تمام، فهي دي بس بعض التركات الخاصه بالاومني كروما سيستم اللي من شركه توكياما. انا كده خلصت الليكتشر بتاعتي. اتمنى ان الشرح كان مغطي الموضوع، وان الدنيا بقت واضحه شويه للناس اللي بتسمعنا واللي بتشتغل دايركت انتيريور كومبوزيت ريستوريشنز. وان شاء الله الموضوع يفرق معاهم بعد كده في اختيار الماتيريال. وهو بيشتري اصلا يبقى عارف هو بيشتري ايه، ودي هحطها فين، ودي هحطها فين، وازاي، وايه، وليه، وهكذا. والمايك معاك بقى يا دكتور كرولوس دلوقتي. انا كده خلصت الكونتنت بتاعي. بنشكر حضرتك يا دكتور احمد بجد على المحاضره الظريفه دي. يعني وبنشكر مجهود حضرتك وتواجدك ووقتك النهارده معانا. يعني تسلم. ربنا يجعله يا رب في ميزان حسناتك في الشهر ده يعني ان شاء الله. اللهم وان شاء الله آمين. بعود الايام تاني معانا في ميني رمضان ويبنرز 2 السنه الجايه في شهر رمضان برضو ان شاء الله باذن 2022. الله. باذن الله. باذن الله. باذن الله يا دكتور ان شاء الله. يعني احنا بعد اذن حضرتك حابين نعلن يعني بشكل اونلاين دلوقتي مع حضرتك في الويبنر عن الكورس اللي احنا منظمينه مع حضرتك في القاهره. هيبقى ان شاء الله في مدينه نصر في تيوليب جولدن بلازا. خطوات من 6 ستارز بالظبط. المفروض ان احنا يعني الكورس عاملينه في القاهره وهو اوريدي الايرلي بيرد بتاعه انتهى في نهايه شهر 4. المفروض ان احنا ابتدينا الليت بيرد. احنا مش هنقول ان احنا يعني كل الساده الدكاتره اللي حضروا معانا الويبنرز النهارده والمسجلين معانا في الفورم هياخدوا يعني سبيشال اوفر او هندي لهم الايرلي بيرد تاني، يعني هنخليهم يحجزوا بالايرلي بيرد تاني. لا احنا هنقول ان احنا ندي يعني سبيشال اوفر فعلا حقيقي لكل الدكاتره اللي سجلوا معانا النهارده والمتواجدين معانا النهارده.
وطبعا حابب يعني اسيب دكتور احمد يتكلم شويه عن الكورس. اتفضل يا دكتور. طيب، بخصوص الكورس بتاعنا ان شاء الله هو بيكون على 3 ايام. ده الكورس الاسينشال. بيكون شامل الرابر دام ايزوليشن، شامل الادهيجن اند بوستيريور كومبوزيت اند انتيريور كومبوزيت. الورك شوبس بتاعتنا فيه بيكون فيه على رابر دام، وبيكون على الكلاس 2 كافيتي بريبريشن وماتريال سيستم سelection وانستليشن، وكلاس 2 بيلد اب، وعلى كلاس 4 كافيتي بريبريشن والريستوريشن باللارين تكنيك. خلاص. الكورس هو بنقول عليه بيزك، بس هو بصراحه يعني في كم معلومات كبير ان شاء الله باذن الله يكون مفيد للي بيحضروا يعني. وفي الاخر الناس بتطلع تقول لا ده مش بيزك خالص، امال البيزك يبقى عامل ازاي؟ فان شاء الله يكون كورس مفيد باذن الله. هو هيكون على مدار 3 ايام زي ما قلنا. وبرضه يعني بحب بس انبه على حاجه، ان هو الكورس بيكون كوندنسد شويه، فاليوم بيكون سنه طويل، يعني طويل شويه. بنبدا حتى اليوم الساعه 10 صباحا مثلا، لو بدانا 10 وبنخلص اراوند 6 كده. 6 7 لو الموضوع يعني يطول سنه كده ولا حاجه. بس ان شاء الله بيكون يوم لذيذ يعني. فبحب الناس تبقى جايه مثلا ما حدش عنده التزامات، يحاول يفضي نفسه اليومين 3 بتوع الكورس دولت، واحد خميس جمعه سبت، او تقريبا هو خميس جمعه سبت. فيعني ما يبقاش ورانا التزامات، عشان بس ما يبقاش احنا جايين في الاخر مضغوطين وعايزين نخلص ونجري بسرعه ومش عارف ايه. فالناس بتيجي على الورك شوبس، وفي ناس بتسيبها وتمشي يعني. وانا بصراحه بحب الناس تقعد تستفيد وتشتغل، ونقعد نكومنت هنا وصلح دي وخد بالك من دي ومش عارف ايه وكده. فان شاء الله يكون تجربه مميزه باذن الله مع انتيفيا ان شاء الله. وربنا يستر نشوفكم بعد العيد باذن الله، الاسبوع اللي بعد العيد ان شاء الله. يا رب يا دكتور، يا رب. يعني ان شاء الله كده يكون حضرتك طيب. مقدمه بمناسبه العيد، وان شاء الله نقابل حضرتك السلام كده على عليكم. خير ان شاء الله، يعني في كورس مع الساده الدكاتره ان شاء الله. وحابين نبلغ تاني ان يعني كل الساده الدكاتره اللي سجلوا معانا في فورم النهارده، يعني كاثبات اتندنس للويبنرز دي، احنا بنقدم لهم سبيشال اوفر فعلا. فنتمنى يعني الساده الدكاتره اللي حضروا وسجلوا معانا يعني يبعتوا لنا على البيج لو حابين يحجزوا. وان شاء الله يعني كل عام وحضراتكم بخير مره تاني، واستنونا الايام الجايه. وحضرتك طيب يا دكتور، استنونا الايام الجايه في ويبنرز جديده في نفس الميعاد ان شاء الله الساعه 11 مع اساتذه فاضل يعني متخصصين في طب الاسنان في كل المجالات، كل السبيشالز تقريبا احنا مغطينها في ميني رمضان ويبنرز. بنشكر اخيرا دكتور احمد الحكيم على تواجده معانا النهارده ووقته. ربنا يخليك، تسلم، ربنا يخليك. وكل عام وحضراتكم بخير، وتصبح على خير يا دكتور، وتصبح على خير حضراتكم جميعا. وانت من اهله، وكل عام وكل اللي بيتابعونا بخير. ونتمنى بس ما ينسوناش في الليالي الرمضانيه ديت من صالح دعائهم يعني. دعوات لينا كده. يا رب يا دكتور، اللهم امين. اوكي يا دكتور، اتفضل يا دكتور، نورتنا. شكرا على خير ان شاء الله. شكرا على خير. العفو. مع السلامه. سلام سلام.